السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير على خير. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم انا جيت نهضر لكم على الخياطة، على الفن ديال الخياطة، وعلى الصنعة التقليدية، على الناس الذواقه، ماشي الناس الغلاقه، الناس اللي ذواقه وكيعرفوا يلبسوا وكيعرفوا الجلابه والاناقه. والناس ديال الجلابه ديال الغلاقه راه كاين الخير موجود. اليوم جيت نهضر لكم على الجلابه بشحال كطلع. تقطع الجلابه كطلع رخيصة، الخياطات كيدخلوا الفلوس، الخياطات كيربحوا الفلوس. علاش اختي غتبقاي جالسة في الدار؟ نوضي تقعدي، نوضي تعلمي الصنعة ولي تخدمي جلابتك لراسك. علاش غتبقاي عاكزه وجالسه في دارك؟ ها انت الحبيبة ديالي، شا هي الجلابه واقفة، ياك ما كتصعبوا هاد الجلابه راه كتجي وكتوقف هكا. انا غنبدا معاكم وحسبوا معايا الجلابه بشحال كطلع، وغنمشي معاكم بالثمن كل حاجة، بال transport ديالها باش كتخرجي وباش كتمشي تجيبي كل حاجة. انا غنقول لكم دابا حنا هذا توب، التوب خديناه ب4000 ريال. حيدوا التوب، حيدوا التوب، نزيدو هزينا هاد التوب ديناه خدينا ليه الحرير، حيدوا فلوس الحرير، دفعنا العقاد ودفعنا الكابلي والطرسان ودفعنا السلعة باش غنديرو الدرس. هادشي بوحدو غادي يدفع وغتخليه باش يوجدوه لك. حنا راه مشينا في ال transport راكبين ب10 دراهم، غتخلي السلعة وغتجي ترجعي لدارك ب10 دراهم، غتفصلي الثوب وغتحطيه، غتنوضي تفصلي الثوب راه الفصاله دايرة 50 درهم، غتفصلي الثوب غتحطيه، غتنوضي تمشي ترجعي، غاد ملي توجد لك السلعة غتنوضي تركبي تاني ب10 دراهم، غتمشي تجيبي السلعة، غتجيبي السلعة تكوني مفصلة البياسه، البياسه خاصها دوز في السورجي، دوز في السورجي، غتعطي الجلابه يطرقوها لك ويخلوها محلولة، غتهزي تاني الجلابه، غتركبي تاني ب10 دراهم، غديها تحطها لمول الطرز غيطرزها لك، غترجعي تاني لدارك ب10 دراهم. ديروا ورقة وستيلو حسبوا معايا، غتخليه يطرزها لك، يقول لك يومين 3 ايام 4 ايام 5 ايام، ملي غيطرزها لك غترجعي تاني تجيبي بياسه من عند الطرزه، عاد ترجعي تدفعي للسيدة تاني تمونطي لك البياجه تخدم معاك، حيت راه ما كنخدموش بوحدنا، راه كيخدموا معنا الناس، ملي كتكون السلعة كثيرة كيخدموا معنا حتى الناس. غتمونطي لك البياسه، غتقلبي على اللي يدير لك الدرس، غتهزي البياسه تعطيها للسيد اللي غيدير لك لها الدرس. شوفوا الجلابه بشحال كطلع وشحال ديال الثمن ديالها، غتعطيها للسيد حتى هو اللي غيدير لك لها الدرس، حتى هو غيتخلص. غتجيبي البياسه تعطيها للسيد الثاني اللي غيفينيها لك، غتفينا البياسه غتجيبيها، عاد ديال المصبانه تصلح، عاد البياسه تحطيها عندك وغتلبسها هاد المانكا وتقولي انت البياسه راه كطلع لك ب جلالب راه دايرين 300 درهم. شوفي الحبيبة ديالي، شوفي الجلابه، انا كنهضر مع الناس الذواقه، هما الناس الغلاقه ما يهضروش معايا. انا المراة اللي كتبغي تلبس الجلابه، شوفوا راه كاينين الناس فقراء وما عندهمش، وملي كتلبس كتبغي جليليبه زوينة، كتقول لك انا بغيت حاجة زوينة، وكتجمع الريال على خوه وكتجمع وكتشري جليليبه زوينة وتبان لك راه لابسه جليليبه وكتخيطها. ماشي الناس اللي كيهضروا على الجلابه هما تبارك الله ما خاصهم حتى حاجة، كيدخلوا الزباب ديال الفلوس، كتنوض تهضر لك على الجلابه ب 1200 درهم 1300 درهم على شي جلابه دايرة الثمن. اختي حسبي، ها هي جلابه بلا قفطان، ما عرفتي deux pièces، وضوبلي هادي في جوج المرات، هاد الثمن اللي عطيتك لك بياسه ضوبليه في جوج المرات. ملي كتكون جلابه بقفطانه راه نفس الخياطة ديال الجلابه غتخدم حتى القفطان. ونوضي حبيبه ديالي، هاد البياسه اللي كتشوفي فيها ما مصلوحاش، وشوفي الخدمة كي دايرة، شوفي الفن، شوفي الفن، شوفي ال finition، انت شوفي البياسه هادي راه ما مصلوحاش، شوفي الخدمة. انت انا نوريك بياسه كي دايرة، ها انت شفتوها؟